بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعزائي مشتركي شبكة الأمل، نقدم لكم اليوم خدمة سهلة ومفيدة إن شاء الله، كيفية معرفة إشارة النانو من خلال الموبايل. هاي يعاني منها الكثير من الأخوة المشتركين، شلون يعرف الإشارة مال النانو. إن شاء الله كل سهلة. تروح بعد ما تتصل بالإنترنت، تروح لأي متصفح جوجل، روح هسه احنا جوجل كروم، تكتب ال IP الراوتر. احنا راح ندخل هسه على اعدادات الراوتر. هذا اعداد الراوتر، اول واحد 192، 192، 168، 0، 1. راح يطلب منك الاسم وال password، انا منطيه حفظ اللي هي admin admin. نجي الثالث، الرابع خيار عفوا، network. هاي الصفحة مال network، هذا الاشتراك ما لنا غرض بيه، وال password هذا المحدد. راح ناخذ ثالث خيار. فتحنا عندنا حقلين، هذا الحقلين انت راح تلقاهن فارغات، تكتب هذا ال IP ات بيهن 192، 192.168، 168، 1، 30، والحقل الأسفل 255، 255، 255، 0. هاي هنا راح نعطيها حفظ، save. هاي انتهت ان شاء الله. الان ندخل على اعدادات النانو. هاي انتهت. الان تقدر تدخل على النانو من خلال الواي فاي عبر الموبايل. ال IP الموبايل النانو نفس الراوتر تقريبا، نهايته 20، 192، 168، 1، 20. نعطي اتصال. هاي راح يقول لك اتصال غير آمن. نعطيه اعدادات متقدمة، متابعة على غير آمن، هذا الخيار كاتب لك ال IP. الآن فتح النانو، بس تكتب الاسم وال password مال الشركة إذا ما مغير، UBNT، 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 والأسفل نفس الشي UBNT. دخول. الآن هاي نشوف الإشارة، هاي الإشارة عندنا كلش تعبانة، المفروض هسه شي نسويها، نخليها قدر الإمكان تصير أقل 60. نتمنى استفادتوا من هذا الشرح. خادمكم وأخوكم صادق العسكري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.